النهارده ان شاء الله هعمل معاكم محشي مشكل هنعمله بكل سهوله. اول حاجه نسمي الله ونصلي على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. زي ما انتم شايفين معايا ورق عنب ومعايا بتنجان اسمر وابيض وكوسه وفلفل. ورق العنب ده انا مفرزاها كده عندي من السنه اللي فاتت، ما بيجرالوش اي حاجه، بشيله في بلاستيك راب ومش بيجراله اي حاجه، بشيله في الفريزر. هنعمل الاول الصلصه ونسيبها تتسبك، وبعد كده نقور الكوسه والبتنجان والفلفل. معايا حله كده فيها زيت ومعلقه كبيره من السمنه. نزلت بثلاث بصلات كبار متقطعين، بعد كده هشوح البصل، انا مش عايزاه ياخد لون، انا عايزاه بس البصل يدبل معانا. ونزلت عليه بشطه متقطعه قطع صغيره، ودي اختياري، ممكن تحط فلفل بارد وممكن تحط شطه حاميه اللي انت حباه. طبعا ما انت حابه المحشي بتاعك، لو حابه سبايسي حطي الشطه بتاعتك حاميه، لو حابه بارد حطي الشطه بتاعتك بارده. نزلت كده بثلاث معالق من الصلصه، وبعد كده نزلت عليها بعصير الطماطم وهقلب كويس وهسيب الصلصه لحد ما تستوي وتتسبك. هنا بقى كنت حاطه ميه وحاطه فيها ملح بسيط خالص. هسلق ورق العنب، هحطه كده في الميه وهسيبه يتسلق كويس، لان طبعا هو متفرز فبيكون الورقه بتاعته ناشفه، فلازم تسلقيه كويس. وبعد كده بقى هبدا اقور البتنجان والكوسه والفلفل. الفلفل طبعا مش بيحتاج مقوار، بتضغطي عليه بيطلع العنقود بتاعه كده من ورا، مجرد ما بتضغطي ضغطه بسيطه بتطلع معاكي. بعد كده هتدعكي البتنجان او تدلكيه بالشكل ده كده عشان يكون سهل معاكي في التقويل. مجرد ما بتدعكيه بالشكل ده كده بيطرى معاكي، بتيجي تقوريه القلب بتاعه بيطلع بكل سهولة. شايفين بالشكل ده كده؟ خلاص كده تمام. هعمل كمان واحدة من الكوسة. الكوسة بنخططها كده بالمقوار، بتشيلها كده البوز بتاعها من قدام بالسكينة، وبعد كده بتقوريها. شايفين زي ما قلت لك الطريقة سهلة خالص، ما تصعبيش حاجة على نفسك، اقفي اعملي كل حاجة وانت حباها عشان كل حاجة تطلع معاكي سهلة وبسيطة وحلوة في نفس الوقت. خلاص طبعا انا مش هقور كل الخضار معاكم، انا بس عملت كام واحده كده، وبعد كده هعمل بقيه الكميه. هنا بقى ورق العنب كان اتسلق والصلصه بدات تتسبك، حطيت لها معلقه من الثوم ومعلقه من الفلفل الاحمر، وحطيت بابريكا وفلفل اسمر وملح وكمون وكزبره. دي البهارات اللي احنا هنحطها، ما تكتريش من كل حاجه، معلقه صغيره عشان ما تضيعيش طعم المحشي بتاعك. الصلصه هنا اتسبكت معايا. خلاص كده تمام. هحط كده حلة على النار، الفراخ طبعا غسلها كويس ونقعها في جنزبيل وملح وليمون ودقيق، وبعد كده شطفتها كويس وحطيتها في الحلة، وهحط عليها ملح وورق لورا وفلفل اسمر وحبهان وطماطم وبصل، وههدي عليها النار وهغطي عليها. هنا بقى كنت غاسله الرز ومصفيه، لازم تصفي الرز بتاعك كويس، ما يكونش فيه اي ميه خالص، عشان لما بتيجي تحشي المحشي بتاعك ما يكونش ميه كده وفيه ميه كتيره. بعد كده هبدأ أشوح الرز تشويحة لمدة دقيقتين، من دقيقتين لثلاث دقايق على النار، وهقلب لحد ما الصلصة تتشرب كويس، وهنزل بالخضار اللي هو الشبت والكزبرة، وهبدأ أقلب كده كويس بالشكل ده. مجرد ما خلاص ما أقلبه هفضيه كده عشان يبرد معايا عشان أحشي على طول. وهنا كنت غسلت الفلفل والبتنجان والكوسة. شايفين ما شاء الله اللون بتاع الرز ده عامل ازاي. معايا الصينيه اللي هحط فيها المحشي عشان هدخله في الفرن، حطيت فيها بصل متقطع وفلفل، وخدت عليه رشه من الملح ورشه من الفلفل الاسمر، وهبدا بقى اعبي الكوسه والفلفل والبتنجان. هنا طبعا وانت بتعبي الكوسه ما تخليهاش تتملى لحد الاخر، علشان الرز طبعا يستوي معاكي، لو مليتيها هتحسي ان الرز كده مش مستوي. لكن سيبي كده مجال ان الرز يستوي ويزيد في قلب الكوسه والفلفل والبتنجان، يعني كل حاجه بتحشيها ما تملاش للاخر. شايفين انا بسيب فاصل قد ايه. شايفين بالشكل ده كده عشان طبعا الرز هيزيد فيستوي. لو انت مليتي المحشي بتاعك على الاخر الرز ده هيزيد ازاي، مش هيستوي معاكي. خلاص كده تمام. لو عجبتك الوصفه ما تنسيش تعملي لايك وشير وسبسكرايب وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديده. طبعا المحشي ما الكوسه والبتنجان ما بياخدش وقت معاكي في التعبيه، في ثواني بتكوني مخلصه الكميه. خلاص كده تمام. شايفين بقى انا خلصت كده، مليت الصينيه طبعا، حاطه مشكلاها عشان ياخد الطعم من بعضه كده، حاطه الفلفل مع البتنجان مع الكوسه، كل حاجه تاخد من طعم التاني كده.
خلاص دي تمام جهزت، وكمان بقى معايا شويه حطيتهم في صينيه تانية. هنعمل بقى محشي ورق العنب. انت عندك ورقه العنب بيكون فيها جهه ناعمه وجهه خشنه، احنا طبعا بنحشي على الجهه الخشنه، ما تحشيش على الجهه الناعمه، خلي طبعا الجهه اللي هي خشنه خليها في المحشي الجوم، وما تكتريش الرز في المحشي. وقفليه كده كويس، مجرد ما بتحطي الرز كده في النص بتتنيه تانية، وبتاخدي الطرف من هنا ومن هنا وبتقفلي بكل سهوله. وزي ما قلت لك ما تكتريش الرز في المحشي لانها لسه هيزيد معاكي. شايفين الخلطه ما شاء الله لونها عامل ازاي؟ طبعا كده انا عملت معاكم كام واحده من ورق العنب. هكمل كل الكميه بقى ونرجع تاني. شايفين هنا انا خلصت هنا ورق العنب. ورق العنب طبعا هحط معاه لحمه كده في الحله، هاخد عليها رشه من الملح ورشه من الفلفل الاسمر وبهارات لحمه، وهقلبها كده كويس. بعد كده هروح في طاسه على النار، هاخد فيها شويه من الزيت، شويه صغيرين خالص من الزيت. هنا الفراخ بدات تستوي معايا، هشيلها بقى من الشوربه بتاعتها. هدي للحمه صدمه كده. يعني انا بحب لما اجي احط اللحمه في الحله بتاعه المحشي ما بحطهاش نيه، بحط عليها بهارات وبديلها صدمه كده من الجهتين. هنا كانت الفراخ بتاعتي استوت، هشيلها بقى من الشوربه وهزودها. طبعا زودناها هنا وحطيت ملح عشان هسقي بها المحشي بتاعنا، يعني هنشرب بها المحشي. كده خلاص اللحمه اتشوحت، وهحطها في الحله كده من تحت وهرص عليها محشي ورق العنب. انا رصيته كده بشكل عشوائي. خلي المحشيه كده معاك رفيعه وانت بتحشيها، عشان زي ما قلت لك لسه هتزيد. بعد كده خدت كده شويه من دبس الرمان بيدي الورق العنب مزازه، وهزوده بقى المرقه بتاعته. هنحط طبق كده ستيل او اي غطا ستيل عندك، وهتحطي المرقه بتاعه المحشي وتغطي بالغطا الستيل دي، تحطيه عشان المحشي لما بيغلي بيقعد بيفك معاكي، فالطبق ده هيخليه كده ثابت مكانه. وهنا بقى زودت الفلفل والبتنجان ودخلته الفرن. هنا بقى هحوش الجلد اللي على الفراخ، وبعد كده هعمل لها صوص كده. انا شلت الجلد عشان اللحم بتاع الفراخ يتشرب من الصوص. خدت معلقه من الزيت، وخدت عليها معلقه من الصلصه، ومعلقه من الصويا صوص، ومعلقه من دبس الرمان، وهاخد شويه كده من البابريكا وشويه من الفلفل الاسمر، وما حطيتش ملح لان الصويا صوص بتكون مالحه. بعد كده هنزل بقطع الفراخ وهفضل اقلب كده لحد ما تتشرب الصوص اللي احنا عملناه، وتاخد طعم كده. الفراخ يكون لها طعم، لازم تشيل الجلد عشان الفراخ تاخد الطعم، لان كده كده طبعا الجلد بيترمي. فما شيل الجلد وانت بتعملها بالطريقه دي. طبعا حابه تحمريها وما تعملهاش في الصوص اللي احنا عملناه، حمريها، بس الصوص ده بيديلها طعم حلو قوي. خلاص هنا بقى كان محشي ورق العنب خلاص استوى، فضيته بالشكل ده كده. وبعد كده طلعت كمان من الفرن الكوسه والفلفل والبتنجان، حطيته كده على صينيه. طبعا قدمي باي شكل انت عايزاه، ممكن تفضيه في الاطباق. انا كده بحطه على صينيه، وكل واحد بياخد في الطبق بتاعه الكميه اللي هو عاوزها. هنا حمرت الفراخ زي ما انتم شايفين بالطريقه اللي احنا عملناها. طبعا المحشي كان سخن جدا، مش عارفه امسكه. شايفين كمان ما شاء الله مستوي من جوه، اللحمه كمان مستويه، بس مش عارفه امسكها، سخنه جدا. دي كانت وصفه النهارده، يا رب اكون افدتكم. ان شاء الله تجربوها وربنا يحسن ما بين ايديكم. اشوفكم في وصفه جديده على خير، ومع السلامه.